دونك بالنسبه لهاد لابارتي هادي غنشرحو فيها لابارتي ديال الريباراسيون، يعني سيرفيس ابخي فون ديال الكليان. دونك باغ اكزومبل شي واحد بعت لي شي مونتور ودابا غيرجع ليا باش نقاد ليها شي حاجه. دونك فاش غيرجع لي سوا غنقاد لي نرجع نقاد لي يعني ندير لي ريباراسيون غراتوي، سوا غنقاد لي ريباراسيون غادي يخلصني على ديك باغ اكزومبل المونتور اللي هرسها يعطيني يرجع لي اللونيت كامله، غنبدل ليه المونتور ونرجع ليه المونتور جديده وفيها لي فيغ ديالو. دونك سوا يخلصني فيها سوا ما سوا غراتوي على حسب شنو داير مع الكليان ديالك، الا كان فيها الكارونتي ولا لا على حسب. دونك غندخل الموديل ريباراسيون، غنكري واحد لوردر دو ريباراسيون. دونك عندي واحد لا ريفيرونس باغ اكزومبل نقدر ندير فيها مثلا لو نون ديال لو كليون، ندير فيها ولا دات باغ اكزومبل. هاد الريفيرونس ديال الريباراسيون غندير فيها باغ اكزومبل لارتيكل اللي غنريباري. باغ اكزومبل انا سيليكسيوني لارتيكل بعدا هنايا. دونك لارتيكل ا ريباري هي واحد المونتور رايبان سولار، كونتيتي دارتيكل وحده اللي حنا ديجا كنستوكيها بلونيتي. الكليون شكون هو؟ باغ اكزومبل الكليون اللي بعث لي هو محمد. الريسبونسابل الريباراسيون هو الديريكتور هو عبد العالي. ليو ستوك فان دو غارونتي، الا كانت عندي باغ اكزومبل هاد لارتيكل هذا فيه الغارونتي لا دات ديال الفان دو غارونتي غنديرها هنايا. الميثود ديال الفاكتوراسيون واش غادي نعطي يعني هاد السيد هذا اللي رجع لي هاد لارتيكل واش كان عنده الكارونتي ولا ما كانش عنده. الا كان عنده الكارونتي ما غاديش نفاكتوري عليه، نخليه با فاكتور. الا كان السيد ما عندوش لا كارونتي في المونتور ديالو دونك غنصايب عليه فاكتور. دونك لا فاكتور ابخي لا ريباراسيون ولا افون لا ريباراسيون ولا ابخي. دونك كاين مثلا شي كليان عمري ما دونك هذيك لارتيكل اللي جاب ليا داك المونتور اللي جاب لي ما شرعهاش من عندي، دونك يقدر يجيبها ليا انا غنصايبها ليه وما يرجعش ليها، هو ديجا عنده مهرسه ديك لارتيكل دونك ما غاديش يرجع لي. دونك نقدر سوا نصايب لي فاكتور افون لا ريباراسيون يخلصني فيها هذا غنصايبها ليه، ولا حتى نصايبها ليه دونك واحد الكليون ديالي اللي يجي كنعرفو حتى نصايبها ليه وهو غادي يجي يخلصني في الفاكتور. دونك حنا في هذا الكا باغ اكزومبل نديرو با فاكتور. دونك بالنسبه للبياس، دونك هنا لي بياس اللي غنصايب ليه في هذا الارتيكل هذا. ندير واحد ليكزومبل باغ اكزومبل هذا الارتيكل هذا غيخصو واحد لا بياس بياس سبيسيال باغ اكزومبل ديك الاخر ديال جو سي با باغ اكزومبل هذيك ديال اللي كيدير فوق الودنين. دونك غندير انا واحد لارتيكل نسميه باغ اكزومبل لا بياس نسميها باغ اكزومبل لارتيكل. المهم هاد لا بياس هادي راه حتى هي ارتيكل، هاد لا بياس اللي غنصايب ليه حتى هي خصها تدخل ديال باز دوني ديال لي زارتيكل. و باغ اكزومبل ديك لارتيكل باش نصايبها ليه انا ونعطي داك لا بياس دونك غنكون ديجا شريتها انا. دونك باش نديرو باساسيون ديال لي زاشا دونك غندير لون دونسي اشا وغنجيب داك لارتيكل وغنقاد ليه في هاد السيد ونصايب ليه فاكتور. دونك انا كري ديك سوا هاد لا بياس هادي غنسيزيها هنايا نكريها هنايا، سوا غنمشي للباز دو دوني اللي قلنا غنمشيو للارتيكل باز دو دوني ارتيكل وغنكريو داك لارتيكل اللي غنصايبو ليه. باغ اكزومبل داك لارتيكل هو واحد البياس سبيسيال، مثلا بياس سبيسيال باغ اكزومبل اكس كدير 50 درهم ولا 100 درهم ولا نديرو حنا 300. لو كو ديالها كنشريها انا 50 درهم وداكشي الاخر هنايا انا كيما شرحنا ديك النهار. دونك هنا البارامتراج كيما شرحنا في الفيديوهات الاخرين. لو بوين دو فونت مغاديش الا بغيت هاد لارتيكل نبقى نبيعو في البوين دو فونت نسيليكسيوني هنا وندير لارتيكل دونك نفس البارامتراج. دونك غنسوفكاردي وغنمشي نسيليكسيونيها هنايا هي بياس سبيسيال اكس. نقدر من هنايا نكريها باغ اكزومبل بياس سبيسيال ايكغيك. هنا غندير الريفيرونس انترن، غندير كونسوماسيون غنديرو ارتيكل ستوكابل. هنا غندير الكاتيجوري دارتيكل كيما شرحت لكم في اللي قبل، غترجعوا للفيديوهات غتشوفوهم. دونك كنسوفكاردي هنايا. دونك هاد لارتيكل هذا نقدر نرجع ليه بارامتري من هنايا يعني بلا ما نبقى نرجع للستوك ونرجع لاخر. هنا انفونتير با دو سويفي. دونك لو كو غادي ندير باغ اكزومبل 900 درهم.
هاد البياس سبيسيال اللي غنصايبها للمونتور كدير 900 درهم. دونك اون فوا غادي نسيزي هاد لارتيكل هذا بدا يطلع لي 900 درهم. دونك غنعاود نسيزيه بياس سبيسيال اكس يكغيك، دونك 900 درهم. الكونتيتي وحده، دونك التي في هي 20%. دونك غنمشي نسوفكارد. دونك تيب ديال ريباراسيون. دونك واش اجوتي ولا سيبريمي؟ انا ندير اجوتي. دونك هاد البياس سبيسيال غناجوتيها ليه، ماشي غنحيدها ليه. دونك سوفكاردي. دونك المونطون ديال باش ريباريت ليه داكشي تريباريت ب 1080 درهم. دونك الا كان غنتخلص فيه، كان غيتخلص فيه السيد، غندير ليه ابخي لا ريباراسيون وغنصايب لا فاكتور، غنسوفكاردي وغنصيفط ليه الدوفي في الميل ديالو. الا السيد مازال يلاه جا سولني بغا يلاه يدير كونسلطاسيون ديال ريباراسيون، غنصيفطها ليه في الدوفي، نصيفط ليه دوفي غيشوفو غيرد عليا. الا صافي شافو ورد عليا وبغى وجاب لي الاخر باش يتريباري، غندير هنا كونفيرماسيون ديال ريباراسيون. دونك هنا عندي لا كونتيتي انسيفيزون، لو برودوي رايبان سولير ني با ديسپونيبل اون كونتيتي سيفيزون. دونك هاد لارتيكل هذا اصلا ما عنديش في ستوك. كيديك vous êtes-vous certain de vouloir confirmer cette opération sur la première. دونك انا غندير كونفيرمي، حيت ماشي مشكل. انا هاد لارتيكل هذا غير غادي نريباري، ماشي ديالي هاد لارتيكل. دونك هذا غيجيبو هو من عنده هو ونريباري عليه. دونك نكونفيرمي لا ريباراسيون وندير كومونسي لا ريباراسيون. دونك غنكومونسي لا ريباراسيون، ليكيب ديال ريباراسيون غيبدا يخدم بيه. دونك نهار اللي غيسالي ليكيب ديال ريباراسيون سالا ديك ريباراسيون، غيجي غيدير تيرميني لا ريباراسيون سالا. دونك دابا غنجي نكري لي لا فاكتور باش يخلصني فيها داك السيد. دونك غنكري لا فاكتور وغيجي السيد غيخلصني فيها كيف ما كنجيريو لي فاكتور الاخرين. دونك دابا غنديرو ونرجعو للريباراسيون. الريباراسيون خدات نمره وحده، النمره 1 شنو ريباريت، ارتيكل ريباري رايبان، كليون محمد، ادريس دو ليفريزون هو لادريس ديال محمد نيت، فان كارونتي ما عنديش الكارونتي في هاد الريباراسيون. يعني هاد الريباراسيون واش غادي نعطي الكارونتي ديال شهر، الا تهرسات لي غنرجع نقادها ليه عاوتاني، ولا ريباراسيون غير يعني صايبت لي ريباراسيون بلا كارونتي. دونك هنا ايطا افاكتوري. دونك مازال ما صايبتش لا فاكتور. اون فوا نصايب لا فاكتور غنلقاها غدوز للسيرفيس ديال لا فاكتوراسيون. دونك كي اون فاكتور. دونك هنا عطاني فاكتور كري. دابا شنو غندير؟ اما نكليكي عليها من هنايا وغنشوفها، ها هي فاكتور اون برويون، يا اما غنمشي لفاكتوراسيون وغادي نلقاها هنايا جينيرات. هنا ها هي الفاكتور الثانيه، دوكيمون دوريجين. قبيله كان داك في الموديل ديال الفونت دوكيمون دوريجين هي البون دو كوموند نيميرو 6. هنا دوكيمون دوريجين هو الريباراسيون، يعني جاتنا هاد لا فاكتور من الريباراسيون. دونك غندخلو ليها وغنكونطابيليزيوها. دونك هاد لا فاكتور غتاخد نيميرو 2 لان نيميرو 1 ديجا صايبناها، وغادي نديرو ندوزو لا بايمون. ديك السيد غيخلصنا في لا توتاليتي ديال لا توتاليتي ديال لا فاكتور. دونك خلصنا بلا بونك، نجيو هنا نديرو تيري chaque numéro, par exemple 12, 13, 14. Donc on va valider le paiement كيف ما لي فيديو ديال الفاكتوراسيون. دونك يقدر يخلصنا في لا توتاليتي ديال المونطون، ولا يخلصنا بارسي بلي سميتو كل اكونت بوحدو. دونك هنا عطاني بي لارتيكل لا فاكتور بي نحطها هنايا. دونك نقدر نصيفط للكليون ونامبريمي ونعطيها ليه. نقدر نامبريمي لا فاكتور افيك البيمون ولا سون بيمون. دونك انا نامبريمي لا فاكتور. دونك لا فاكتور هي هادي. بالنسبه لعندنا البياس سبيسيال وحده 900 درهم، لاطاك ديال 20%. هنا البيمون مبقاش لاطاك البيمون ديال لا فاكتور. دونك المونطون ديما مبقى ليه والو. دونك هنا المونطون اون لتر، هنا لانفورماسيون ديال لا فاكتور، هنا البي د باج كيف ما قلنا في الاول، هنا لونطيت فيها لي زانفورماسيون ديال لونتربريز ديالي. دونك هادشي اللي كاين في لا ريباراسيون.